Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back. Dear students, in this lesson you will learn about Surah Humaza. So let's start our class. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. So let's start again. ويل لكل همزة لمزة.
الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. So keep practicing. If you like the video, please share it with your friends and family, and don't forget to subscribe the channel. See you on the next video. You take care. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.